Bonjour à tous, مرحبا بكم في هذا اللقاء الجديد ديالنا مع لا كابسول جو بوزيتيف. شكرا على لي كومونتير ديالكم، شكرا على الاقتراحات ديالكم. سي توجور لا pour s'améliorer, c'est toujours là pour passer les messages. اليوم في لا كابسول ديالنا في هذا الميعاد الجديد بغيت نهضر معكم على النجاح. بطبيعه الحال تتعرفوا كلكم في لونطوراج ديالكم، في لو سيركل ديالكم، تتعرفوا الناس اللي ناجحين في حياتهم، ناجحين في خدمتهم، وسورمون تتقولوا وانا ما عندي زهر وتا انا نبغي ننجح اكسيتيرا. اللي بغيت نقول لكم اليوم بان هذا النجاح اللي تتشوفوه اوتور دو فو سي با ان كيستيون دو شانس، الا حيت ما عنديش الزهر ما تنجحش، ولا ما عنديش الماده ما تنجحش. نو با دو تو، هذا النجاح اللي اكسيسيبل، اللي اكسيسيبل ليك وليه والاخر. علاش؟ حيت سي اون كيستيون دو فولونتي دابور. لوتي اللي بغيت نعطيكم اليوم هو لا روسيت ديال النجاح. هاد لا روسيت سميتها لا ميثود اوزي. علاش؟ حيت الناس كلهم اللي ناجحين اللي تتعرفوا سي تو سامبلومون دي جون كي اوز. اوزي هي تو سامبلومون sortir de sa zone de confort. هي تو سامبلومون سو دير حتى انا بغيت ننجح ابتداء ديال اليوم. اوزي فيها 4 تاع لي لتر، كاين لو او، كاين لو اس، كاين لو او، وكاين لو ار. لو او شنو هو؟ لو او هو الاساس، هو الراس. لو او هو لوبجيكتيف. ما يمكن لكمش تنجحوا في حياتكم الا ما عندكمش ان اوبجيكتيف، وهذا لوبجيكتيف اللي لي على لا فيزيون. سي با بوسيبل دو نهار تيطلق في نهار ونهار تيشبه النهار وبغيتيو تنجحوا. سي با بوسيبل، ما كايناش اون باغيت ماجيك، وما كاينش شي واحد اللي غادي يساعدكم الا ما جيتيوش و vous allez présenter un objectif. هاد l'objectif il faut qu'il soit réfléchi. D'accord? هاد l'objectif il faut qu'il change quelque chose dans votre vie. ماشي ان اوبجيكتيف ديال مي غنسالي قريتي غنقلب على شي خديمه اللي غتعطيني واحد المدخول وان شاء الله غنكون به راسي. هادشي سي اكسيسيبل. C'est pas un problème. Il faut avoir un vrai objectif, un objectif plus grand que soi. Une fois que vous avez l'objectif, il faut le partager. Il faut le partager, il faut en parler autour de vous. ولكن il faut en parler لمن. ماشي en parler لشي واحد اللي غيقول لك وخلاص داك لوبجيكتيف تا انت داك المشروع ديالك شحال داروه وما نجحوش. هادو تنعيط لهم انا، تنعيط لهم لي فولور دو غيف اللي الهدف ديالو هو يهرس لك داك الحلم ديالك. Il faut choisir les personnes اللي غتعاود لهم لوبجيكتيف ديالك و لو غيف ديالك، وغادي يقول لك ولا عرفتي شنو غادي نخمم معاك، غادي نقترح عليك، غادي نلاقيك بواحد الناس اللي غادي يعاونوك في المشروع ديالك اكسيتيرا. هادو هما سكون ابل لي زيليمون بوزيتيف، لي انفلونسور. وكل ما تتهضر على البروجي ديالك كل ما il devient réel. Il sort de la tête et il devient un plan d'action. Il vous faut maintenant analyser la situation. Analyser la situation. شنو هو الموقف فاش نتوما؟ Que ce soit un objectif dans la vie personnelle، هدف شخصي، ولا dans la vie professionnelle. يمكن بغيتي تبدل المهنه ديالك، كنتي باغ اكزومبل تدير ان ترافاي في لو كوميرسيال وبغيتي تمشي لي ريسورس هيومان، داكور؟ شنو هي لا سيتوياسيون اللي عندك؟ ولا كنتي سالاريي وبغيتي سميتو تبني واحد المشروع. يمكن لا سيتوياسيون سي كو خصك بعدا دوز واحد العامين تعاود ترجع تقرا ودير ان ديبلوم، داكور؟ يمكن خصك دير اون فورماسيون، فزالي كيتي لو ترافاي ديالك باش سميتو دير ان ريزو دو صالون دو كوافور. بوتيت كو خصك دير اون فورماسيون باش تعرف راسك. اناليزي لا سيتوياسيون. لا سيتوياسيون ماشي ماديا، داكور؟ دابور عقليا. شنو هي لا سيتوياسيون دون لاكيل فوزيت وشنو هما لي زيليمون اللي خصك تجمع باش تبني هذا المشروع. Une fois que vous avez analysé la situation, d'accord, il faut faire le E. Le E c'est quoi? C'est établir un plan d'action. Ça veut dire construire votre projet. وشنو هي construire votre projet؟ هي داك لو بروجي خصو دابا يتحط على ورقه، وهذا لو بلان لو بلان داكسيون vous allez le présenter لواحد الناس اللي يمكن غادي يدخل معاك مديا في لو بروجي، يمكن غادي يسلف لك المحل. دونك ما يبقاش بلا بلا، ما يبقاش غير سميتو كلام ولا دي مو. نو، هاد لو بروجي دابا il faut établir un plan d'action. Donc il faut le ficeler dans le cadre d'un projet concret. D'accord? آخر حاجة والمهمة هي la résilience. La résilience هو شنو؟ الواحد il ne perd pas داك لو كوراج ديالو.
فهمتي بوتيت كو غتهضر هذا المشروع ديالك غتشدو وغتهضر معاه غتفسروا لشي واحد هاد الواحد يمكن ما غادي فا با فوز انكوراجي سي نورمال ما غتجبرش كلشي اللي غادي يشجعك داكور ولكن واخا تسمع شي حاجه ما مزياناش خلي لا موتيفاسيون ديالك خلي لو كوراج ديالك ماشي تدخل وتقول ولكن سي فري راه عنده الحق ما غنجحش في هذا المشروع ديالي لا او كونترير كل ما سمعتي شي واحد اللي غادي يقول لك داك المشروع ديالك ما مزيانش كل ما خصك تاخذ داك لو ميساج نيجاتيف وتقول ولا عرفتي شنو انا غادي جو في رياليزي هذا لو بروجي غندير هذا المشروع باش نروي لهم كو سي موا كي افي ريزون داكور دونك لا ريزيليونس سي لو كوراج c'est la force. La force, c'est de résister les commentaires négatifs. La force, c'est d'aller présenter son projet. La force, c'est d'y croire. Donc, le projet dialogue, il faut le réfléchir, il faut le monter sous la forme d'un projet qui s'appelle Oser. Ceux qui ont osé monter un projet, qui ont osé changer de vie, ils sont tous partis d'un point de départ. Le changement, c'est maintenant. Je veux pas réaliser ce projet, mais يكون عندي الفلوس ومي يكون le bon moment ou le moment de monter le projet c'est le moment où la volonté est là. À partir du moment où عندكم داك الرغبة باش réaliser داك le projet, les choses vont se mettre en place. Les personnes à contacter غادي يبانوا etc. و سي با غراف الا ما نجحتيوش في هذا لو بروجي راه تعلمتيو شي حاجه على راسكم باسكو فوقاش تيبداو لا كرياتيفيتي فوقاش تتبدا الي لا فاش تنكونوا عندنا المشاكل باسكو خصنا نجبروا الحلول دونك لقاءنا ان شاء الله prochain épisode pour vous donner encore une fois d'autres outils انا je vous dis toujours encore une fois positivez apprenez de vos échecs vivez votre vie réalisez-vous et surtout avancez et si vous tombez n'oubliez pas relevez-vous, c'est le meilleur message que je peux vous passer aujourd'hui. Shukran, à la prochaine, merci.